خليك. ايه بس ضبطيها ايدك. لانه اكثر مدرسه دي سنه سوريا ما آية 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 آية. أنا أحب سوريا، اشتغل سوريا، وأحب رفقاتي، ونلعب أنا وأختي، وجمع العجيات نلعب أنا وياهن، ونلعب بالبسكليتات، ونلعب بالهيك بالألعاب. صار يضربوا على الدار، من ضربوا الدار مشينا، ما ضلينا، صرنا نبكي ورحنا ندحج على الدار، صرنا نبكي. بعد صرنا نبكي لمن اجينا لهون. بيش كيلو؟ الجوانح والفخاد ب 25000، كيلو ونص بكيلو. ها؟ كيلو ونص. ما تم عندي غير هاي، ما تعلمت. وصغيرة ذيك الدرويشة، ولا التالي ما بقى كله تعلمت. ولا من الأمور يعني بترجع وترجع رجوع يراجعون كتبهم كليا. طري بالك. ايه. عندها صير دكتورة مشان للأطفال. الأطفال إذا أجوا علي ما بيعطوني مصاري ولا شيء، بكتب لهم ورقة، بعطيهم دواء، بغزن إبري، بتروح. البدو بطلعوا وفوتوا، اطلعوا.